السلام عليكم وصحة رمضانكم. جبت لكم وصفة les barquettes ولا العجينة تاع les mini quiches و les barquettes، بزاف سهلة وتقطع لنا كمية كبيرة، هكا نجمو نحتفظوا بها لكاع شهر رمضان ان شاء الله. مطولش عليكم، حنا نروحوا للمقادير. عندنا 3 كيلات تاع فرينة ولا 3 كيسان تاع فرينة كما راكم تشوفوا هكا. انا صفيناهم، انا غربلتهم. voilà 3 كيسان تاع فرينة. عندنا هنا البنات غادي ندي غير ربع مغرف تاع ملح، تاع ربع مغرف تاع قهوة ملح كما راكم تشوفوا، غير راس المغرفه باش ما تجيناش عجينه صامته، ونجمو نديرو بها des recettes sucrées و salées. ما على بالنا نجمو نديرها même des tartelettes sucrées، ونجمو نديرو même des quiches، des barquettes هكا salées. وهنا ديت غير راس المغرف، ربع مغرفه تاع قهوة toujours تاع la levure chimique باش la pâte تاعنا تجينا تتقرمش. وهنا ديت نصف كاس ولا نصف كيله تاع زيت، درتها في congélateur بساعة قبل باش ولات لي كيما هكا كيما الدهان. هادي تمد واحد البنه la pâte تاعنا بزاف بنينه، جربوها ما غاديش تندموا. وهنا البنات راني ندخل ديك الفرينة، نبسس la pâte تاعي مليح، ندخل ديك الزيت في الفرينة مليح. هنا غادي نسرع الفيديو البنات، الخطوات هادو غادي نفوتوهم. عمرت هنايا الكاس اللي عبرت به الزيت، عمرته هنايا من ال robinet direct البنات، ما بارد هو اللي غادي نلمو به la pâte. هاد الوصفة بزاف سهلة كما كتشوفوا، اقتصادية، ما نستعمل فيها لا بيض لا دهان لا والو. حاولت هكا نبسط لكم وندير لكم حاجة en même temps اقتصادية وبنينه. هنا غادي نبداو نضيفو بالتدريج الماء حتى تولي لنا une pâte lisse، ما تتلصقناش في اليد كما راكم تشوفوا. غنزيد كمية تاع الماء. هنا دات لي البنات انايا كاس تاع ماء، قالت لي فيه هكا un fond تحتها، ça veut dire هنا نسحقوا كاس، وكل وحده ولا عبر تاعها، كل وحده ولا farine تاعها. ça veut dire تنجم تكون varie بين كاس وربع ولا اقل من كاس. وهنايا درتها في plan travail تاعي، غادي نلمها البنات، ماني لا ما تدلكو ما تعجنو ما والو، غير لموا la pâte حتى نتحصلوا على pâte lisse كما راكم تشوفوا. نخلوها على جهة ونروحو نوجدوا les moules تاعنا، نجيبوهم هنايا. انا عمرت هنايا déjà كمية كبيرة. هنا البنات انا هاد ال quantité قطعت لي 30 ولا 33 barquettes، وبقات لي la pâte هذيك اللي دوك تشوفوها في la fin، كملت بها des mini quiches mini، درت يعني tartelettes دوك مدورين، ولكم الاختيار كل وحده تبغي تقسم كيما تبغي. انا les mini quiches يجوني كبار باش surtout في رمضان واحد ما نجمش يكملها كاع، alors je préfère les mini barquettes هكا. les barquettes هما اللي يتكلو. Les mini هادوك tartelettes درتهم plus لل sucré كيما ال tarte au citron هكا، tarte aux fruits، تاني tarte à la fraise، ال moment تاع les fraises. وانا نروح نثقبهم كاع بال fourchette البنات. كيما انا كانت عندي quantité كبيرة ما جيت نكمل ال quantité، الاخرين كانوا ولاو لل température ambiante تاع normale، ماشي كيما تاع اليد كي يحماونا يقعدوا يهودوا، ما في تاع حملنا la pâte في يدينا تقعد تهود لكم في ال moule. بصح غير تخلوها شوية تحكم روحها في ال moule، قدام ما تدخلوهم عاودوا طلعوهم غير شوية à peine، غادي يكونوا حاكمين رواحهم. Sinon البنات لا درتو كمية صغيرة، alors واحد 10 ولا حبات، كي تكملوهم ديروهم في ال congélateur le temps اللي يحملكم ال four، كي تخرجوهم تقبوهم ودخلوهم لل four. هذه هي. نجمو تقسموا la pâte على 3 ولا 4 وتدخلوها congélateur وتجبدوا بالوحدة وتستعملوهم هكا، كل وحده والاختيار تاعها. نحط لكم الوصفة ان شاء الله تكون عجبتكم. شوفوا كيفاش خرجوا لنا حمرين، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تجربوها وتردوا الاراء تاعكم في les commentaires. الى وصفات اخرى.